عليكم، مرحبا بكم معايا في الريفيزيون ou bien résumé ديال provision. Provision divise sur deux. On a provision pour dépréciation et provision pour risque et charge. Provision pour dépréciation, on a quatre choses. Immobilisation, stock, créance, les titres. Risque et charge, كاين un seul chose غادي نشوفو إن شاء الله. غنبداو بأ سميتها أ يعني provision pour dépréciation. غنشوفو les immobilisations. Les immobilisations هادي هي l'écriture اللي كدار فيه سوا في augmentation يعني constitution ou bien la création de provision ou bien la diminution de provision. يعني كيكون عندنا un exercice provision ديال terrain par exemple. La première fois اللي غنديرو ليه la provision غنديرو هاد l'écriture هادي يعني constatation. Tous par exemple un an ou bien 3 ans غنعاودو نديرو ليه واحد la provision غادي نشوفو est-ce que la provision soit augmentée ou bien diminuée. كانت augmentée غنعاود هاد l'écriture، كانت diminuée غندير هاد l'écriture. كيفاش غندير لا ديفيرونس بيناتهم؟ provision nouvelle moins provision ancien. غنشوف la comparaison بيناتهم. Pour les stocks, la provision pour le stock, on a deux choses. On a stock initial et stock final. Pour le stock final, on déroule la constatation. Quand on constate toujours le stock final. L'écriture est dit. Et le stock initial, on déroule l'annulation. بالنسبة للمونطون دو ستوك سواء يكون عندنا ان مونطون دوني سيغ ليكزيرسيس او بيان كيعطيونا ان بورسونتاج وكنكالكيليو على لو مونطون جلوبال. كما شفتو معايا في الفيديو السابق كان واحد ليكزيرسيس ديال بروفيسيون ديال لي ستوك عطينا ان مونطون وعطاونا ان بورسونتاج يعني غنشدو لو مونطون فوا لو بورسونتاج كيعطينا لو مونطون دو بروفيسيون. هاد l'écriture هادي قلنا pour stock final وهادي pour stock initial. دائما فيريفيو لا دات. باغ اكزومبل في ليكزام سوا ناسيونال سوا بالنسبة ليزيكزام ديال الفاكولتي ولا استا كيعطوك واحد لا دات اللي غدير فيها لو جورنال. باغ اكزومبل 2019 انا لو ستوك غادي يعطيوني دو ستوك، غيعطيوني ان ستوك 31/12/2018 et un stock 31/12/2019. يعني داك ديال 2018 راه هو ستوك انيسيال حيت هو اللي غنبدا بيه ليكسيرسيس كونطابل ديالي جديد، وديال 2019 هو الفينال. بور لي كريونس يعني لي كليون on a tout type de client. كاين كليون de litigieux, كاين ان كليون انسولفابل، كاين اللي كيعطيو بليزيورمون انسولفابل irrécoverable بليزيورمون مي يعني كاينين دو ناتور. البروميير ناتور هي بان كيكون عندنا ان كليون فيدال ابري كيولي ان كليون دو ليتيجيو كنديرو ليه الغو كلاسمون. باش كنعرفو هاد الكليون دو او ليتيجيو يعني كيكون ديجا ما كنديرو عليه لا بروفيسيون لا والو. ابري فلاني اللي غادي نديرو ليه الغو كلاسمون في لوبسيرفاسيون كيكتبوا لينا اننا خدينا كتر اون سيبوز prendre la provision supérieure à 50%. توجور نشوفو هاد لوبسيرفاسيون نعرفو هاد السيد هذا يعني كليون غيولي ان كليون دو ليتيجيو خاصنا نديرو ليه الغو كلاسمون. هادي هي ليكريتير ديال الغو كلاسمون. هاد لو مونطون تي تي سي اللي غنحط ليه هنايا خاصني اول حاجه نشوف المونطون دو كريونس تي تي سي ونقص منه الريغلومون ولا لونكيسمون اللي عطاني، عاد نحط ليه لو مونطون ديال لا بروفيزيون اللي غندير لها لا بيرت.
السيد هذا ملي كندير ليه هاد الروكلاسمون soit تكون عندو une augmentation de provision ou bien une diminution de provision mais toujours كتكون مع une dotation. هنا حاولت نديرهم بجوج باش نشرحو حتى لي زوطخ كا ديال ان كليون سوا كتكون عندو دوطاسيون سوا كتكون عندو غوبريز. الا كانت عندنا دوطاسيون هادي هي ليكريتور ديالها، كان غوبريز هادي هي ليكريتور. Comment savoir est-ce qu'on a une dotation ou bien une reprise? La provision في l'exercice كتكون معطيانا على 3 الحوايج sachant que le prof ou bien الناس اللي غيديروا هاد ليكزام هذا كيفاش غادي يحطوه، سواء يكونوا كاتبين لكم ان مونطون سواء عاطينكم ان بورسونتاج، يعني خاصك المونطون تاعو في بورسونتاج يعني مونطون دو كريونس اور تاكس، ou bien كتكون زيرو خاويه. L'ajustement pour savoir est-ce qu'on a une dotation ou bien reprise ou bien aucune écriture. Provision nouvelle moins provision ancienne. يعني provision ديال هاد العام ناقص provision ديال العام اللي فات. إلا عطانا عدد موجب راه dotation، عدد سالب reprise عطاتنا زيرو aucune écriture. Le deuxième type de client soit يكون عندنا un client créance irrécoverable. ديجا هاد الكليون درنا ليه الروكلاسمون وكنا شاكين فيه انه غادي يعطينا ديك البركه اللي بقات عندو كنتسالوها ليه. كتكون عندو ان انيلاسيون دو بروفيزيون حيت هذاك لابار اللي كنا كنتسناو يردو لينا ما عطاش لينا، يعني انيليو لا بروفيزيون ديالها. ابري كنحسبو لا بيرت، كنستعملو هاد لي كونط هادو الا كان عندنا ان كريونس ايريكوفرابل. منين نسمعو كريونس ايريكوفرابل كنديرو هاد ليكريتور هادي، يعني كان عندنا كليون دو ليتيجيو واحد شويه جا عندنا قال لينا الفلوس راه ما غتاخدوهمش، داك لابار اللي بقى بيناتنا راه ما غتاخدوش. كنديرو هاد ليكريتور هادي، كنحطو تي سي هو داك المونطون اللي كاين بقينا كنتسالوه، يعني تي سي موان ريغلومون اور تاكس. كنشدو هاد تي سي اللي لقينا كنقسموه على 1.2 يعني لو طو تي في 20% اي المونطون تي في كيساوي لنا اور تاكس فوا 20%. لو ديرنيير تيب دو كليون كاين ان كليون كيجيك ديريكتومون فاس. باغ اكزومبل اليوم شرا من عندك واحد المارشونديز، مني انت كتطلب منو يخلصك كيقولك اخويا راه معدي مانيطك، يعني هاد السيد هذا ما درتي عليه لا بروفيزيون لا والو، يعني سول بوجود كونط كتكون مكتوبه بلوبسيرفاسيون. كتجي كدير هاد ليكريتور هادي كما لاحظتو معايا ان هنا درنا واحد لو كونط ديال شارج ديكسبلواتاسيون، يعني هاد شارج ديكسبلواتاسيون موالفين كنخدمو به. هنا درنا شارج نون كورون، يعني ما معولينش قليل فاش كنطيحو مع هاد لي كليون بحال هكايا. كتكون عندنا هاد لو كونط هذا ديال شارج نون كورون كريونس دوفوني ايريكوفرابل ايتا تي في فاكتوري كليون. هنا سولدينا الكليون وهنا سولدينا كليون دو ليتيجيو تي تي سي كيف ما حسبناه هنايا اور تاكس اي تي في. ابري لي تيتر on a deux types عندنا تي بي و تي في بي. pour calculer le provision ديال تي بي و تي في بي عندهم ميم كالكول. البروفيزيون سوا غيكون ان مونطون سوا حنا غادي نحسبوها، سوا هو مونطون الا بغينا نحسبوها حنا كنديرو الكونتيتي تي بي يعني لي زاكسيون تي بي تيتر دو بارتيسيباسيون فوا البري داشا موان لو كور boursier ou bien la valeur boursier ou bien la valeur d'inventaire. N plus 1 même chose، soit يكون عندي un montant soit غادي نحسبها كندير l'ajustement provision nouvelle moins provision ancienne plus عطانا un montant positif dotation négatif reprise. هنا درت واحد الملاحظة كتبت عليها اتونسيون. مني غنحسب une provision باغ اكزومبل ديال ان وعطاتني موان خاصني ندير بلاصه زيرو حيت ما كايناش شي بروفيزيون نيجاتيف.
لي سيكريتير هما هادو دائما، هما هادو. يعني ما عليا انا انني نحسب لو كالكول لي جيست ابري نجي ندير لو جورنال. dotation provision pour dépréciation et mobilisation financière et un compte de provision titre de participation. هذه في حالة l'augmentation de provision. diminution provision كيكون عندنا reprise. Et pour la session ديال TP on a calculé deux choses. Premièrement, on a calculé la valeur d'origine ou bien prix d'achat global. On a calculé deux choses. Premièrement, valeur d'origine ou bien prix d'achat global. La quantité CDTP fois le prix d'achat. Ou bien le prix de cession. Ou prix de vente global, quantité CD fois le prix de cession. On a deux écritures sur TP. Soit يكونوا بجوج، soit تكون وحدة. يمكن يكونوا بجوج، من يكونوا في l'examen يقول لك باسي لي زيكريتير وغيديروا بوان فينال. يعني ما قالوش لك ان لو كونطابل باسي اكريتير ولا شي حاجه. الا قالوا لك ان لو كونطابل باسي ليكريتير دو لا سيسيون اللي فيها هاد لا بونك برودوي دو سيسيون ما غنديرهاش حتى ندير الفي ان. بور لي سيكريتير قلنا كنديرو الفي ان انتيسيموبيليزاسيون فينونسيير سي دي اي ان كونت دي بي بور لا فالور دوريجين. اي دوزيام écriture مني كنبيعو ضروري يكون عندنا لا بونك او بيان لا كيس او بيان كونت سي سي بي ان موان دو بي. كنحطو فيه البري دو سيسيون اي كنحطو البري برودوي دو سيسيون اي موبيليزاسيون فينونسيير في الكريدي. بور لي ستيديون دو باك كيكونوا عاطينهم سيرفيس بونكير تي في. استا ميم شوز لا فاك رارمون فين كيعطيهم لو سيرفيس بونكير باش يحسبوا عليه تي في. الا كان غادي نحط سيرفيس بونكير هنا الاور تاكس تي في ديالو ونجمع لا صوم عاد نحطهم في لا بنك. بور تي في بي كنا لو ميم كالكول دو بروفيسيون. هادو هما لي زيكريتير ديالهم سوا اوغمونطاسيون بروفيسيون بيان ديمينيسيون. مي بور لا سيسيون عندهم ميم كالكول بور بري داشا جلوبال اي بري دو فونت جلوبال. كنديرو واحد الفورميل اخرى باش كنعرفو اسكو لنا ان برودوي ou bien un charge. حيت TVP ce sont des titres et valeurs de placement actifs circulants. Soit يكون فيهم un plus-value ou bien moins-value. Soit un perte, soit un gain. ماشي بحال les titres de participation. Résultat est égal prix de cession global moins prix d'achat est égal soit un montant positif produit, soit négatif charge. Même écriture ديال les TP, on a un seul différence. كنحطو داك لو مونطون d'équilibre, soit produit, soit charge. Produit qui compte le crédit, charge qui compte le débit. Pour faire l'équilibre. Et même calcul, même travail que le TP. Pour risque et charge. Provision pour risque et charge, la plupart qui sont l'onnelés, خاصني نعرف أول حاجة est-ce que supérieur à un non يعني durable ou bien inférieur à un non non durable. إلا كان durable alors les comptes اللي نقدر نخدم بهم sachant que l'exercice اللي عندي soit كنستعمل لو compte d'exploitation soit financière soit non courant. Et في الكريدي كيكون عندي كان لو بوست 15 هذه بالنسبه للديرابل. اي نون ديرابل ميم شوز هذه بالنسبه للاوغمونطاسيون دو بروفيزيون. الا كانت الانيلاسيون دو بروفيزيون يعني ديمينيسيون دو بروفيزيون روبريز غتكون لي كريتير على الانفيرس. غيكون لو كونت 45 في الديبي اي لي روبريز في الكريدي جوستومون كيثبت لو نيميرو 6 غيولي 7. Et je souhaite bon courage.